مساء الخير وأهلا وسهلا فيكم بقناتي. أنا عاتكة الرجع. اليوم رح نعمل مع بعض سلطة البطاطا والبيض. أكلة كتير خفيفة وكتير ظريفة وكتير ناعمة وكتير سهلة، ما بتحتاج منكم ولا مجهود ولا أي شي. بتصير للعشاء وبتصير للفطور وبتصير للغدا، أكلة لجميع الأوقات، كتير خفيفة. رح نتجزأها على خطوات ونبلش بالخطوة الأولى. أول خطوة رح حط البطاطا على النار وغمرها بالمي طبعا واسلقها، والبيض كمان نفس الشيء، بدي غمره بالمي واسلقه. طبعا كلياتنا بنعرف كيف نسلق البيض والبطاطا أكيد. اهي عندي البطاطا والبيض انا حاططهم مع بعض حتى يستووا تمام. طبعا البيض ما بيطول مثل البطاطا. هلا رح نروح للمكونات. شو لازمني لأكلتنا لليوم: ملح، كمون، فليفلة حمراء، بصلة صغيرة، كم سن توم وليمونة. وأنا هون بحتاج كمان زيت زيتون، اعذروني أنا آسفة ما حطيت مكون الزيت زيتون، وشوية بقدونس للزينة. خطوتنا اللي التالية رح نبلش بتقطيع. يلا نبلش بالخطوة الثانية. رح بلش بتقطيع البصلة ناعمة، كتير ناعم. رح يكون تقطيعها كتير ناعم. وهلا رح أقطع الثوم كمان بقطعه، بحاول قدر الإمكان إني نعمه، بنعم كتير بنعمه. هدول البصل والثوم أنا بدي أحطهم بالسلطة، ما بدي أحس بتحت سني البصل والثوم، بدي أحس بس بطعمته، عشان هيك بدي أنا نعمه. هلأ في ناس بتقلي طب نهرسهم، لا أنا بفضل إني افرمهم فرم. انا البطاطا هون بقطعها بشكل عشوائي، لانه انا هون كتير مستوية عندي البطاطا وهي تازة وكانت كتير طيبة. بقطع عشوائي. ونفس الشي البيض هيك، لا خشن كتير ولا ناعم كتير، بهالشكل مثل ما لكم شايفين. هلا رح نبلش بالخطوة الثالثة ونخلط المكوناتنا. رح نحط البيض والبطاطا بصحن واحد، ورح نضيف عليهم. هلا بنشوف المكونات كلها. رح احط كل البهارات اللي عندي، طبعا ما في غير كمون وملح وفليفله حمراء والبصل والثوم. وكمان بدي احط زيت زيتون والليمون اخر شي. انا رح احط شوي لانه انا عصرت الليمونة كانت كبيرة كتير، فرح احط نصها وبدوق وبكمل وبخلط، وهيك خالصة. شايفين كيف طبختنا كتير سهلة. هي أطيب أكلة ممكن تعملوها وانتم مو جاي عبالكم تطبخوا ابنهم أبدا. وخلص، وهي سكبنا صحتين وعوافي. إن شاء الله معكم صحتين وهنا. وبشكر كل متابعيني، بشكركن من كل قلبي. شكرا كتير للمتابعة، وأهلا وسهلا فيكم مرة تانية. وإن شاء الله تكون وصفاتي عم تعجبكم. وباي.